Salut tout le monde ومرحبا بكم في هذا الدرس الجديد اللي هو لو دوزيام شابيتر ديال ليكونومي جينيرال بالنسبه للناس ديال سيونس ايكونوميك. التيتر ديال هذا الشابيتر هذا هو لو سيركوي ايكونوميك. لو سيركوي ايكونوميك غادي نحاولوا نفهموه، ولكن قبل خاصنا نكونوا عارفين ان كل اناليز ايكونوميك، كل دراسه اقتصاديه كتعطينا اون ريبريزونطاسيون سامبليفيي، واحد تمثيل اللي هو عباره على واحد التبسيط ديال الاقتصاد باش يسهل علينا الدراسه ديالو. علاش؟ حيتاش كل اقتصاد ديال البلاد، كل ايكونومي ناسيونال كتشكل من واحد المجموعه ديال العلاقات معقده ما بين لي زاجون ايكونوميك، ما بين الفاعلين الاقتصاديين وما بين المؤسسات. فياش هادشي تيطرا سور دي مارشي، والمارشي دابا حنا قريناه في الدرس الاول اللي هو لو ليو دو كونفرونطاسيون ما بين لوفر اي لا دوموند. وبالنسبه لينا في الاقتصاد لو مارشي هو ان ليو اللي كيتباع فيه ان بيان سبيسيفيك. دونك كنقدروا نحددوا بليزيور كاتيجوري دو مارشي، وهذا الشيء شفتوه في الدرس الاول. وهاد العلاقات سي سو فورم دوبيراسيون ايكونوميك. دونك عندنا لا برودكسيون، الانتاج، اون اوبيراسيون ايكونوميك، لا كونسوماسيون، الاستهلاك، الانفستيسمون، الاستثمار، ليبارن اكسيتيرا، الادخار هو ليبارن وانسي دو سويت. قبل ما نبداو نهضروا على لو سيركوي ايكونوميك غنتكلموا شويه على لي زاكتور ايكونوميك شكون هما، وفي نفس الوقت اون فا فير ان بتي رابيل على لي مارشي. لي زاكتور ايكونوميك اولا الفاعلين الاقتصاديين هي واحد المجموعه متجانسه ديال الافراد، اون كاتيجوري هوموجين متجانسه كتجمع ليا un ensemble de personnes ou là d'institutions ou là d'organismes اللي كيديروا لي زوبيراسيون ايدونتيك. العمليات اللي كيقوموا بها كتكون متشابهه وكيكون عندهم نفس الخصائص، لو كاركتير ديالهم تيكون دي كاركتير كومون، عندهم نفس الخصائص. فهاد لي زاكتور ايكونوميك تنصنفوهم لاربعه ديال المجموعات كبيره، غنشوفوهم في هاد لو طابلو هذا. دونك لاكتور ايكونوميك الاول عندنا هو لي زونتربريز، المقاولات. سا ريغروب توت اونيتي اللي الهدف ديالها بالنسبه لنا في الاقتصاد هي برودوير ان بيان ولا ان سيرفيس مارشون. اي اونيتي، اي وحده اقتصاديه الهدف ديالها هي تنتج ليا واحد المنتوج اولا واحد الخدمه بالهدف ديال البيع ديالها سوغ ان مارشي تتسمى اون انتربريز. فعندي فيها لي سوسيتي، لي كازي سوسيتي، عندي الشركات وكل ما يشبه الشركات. كل نوع ديال المقاولات كيدخل في النطاق ديال لي زونتربريز. لاكتور ايكونوميك الثاني هو لي ميناج. و ميناج باش نبسطوه باش نفهمو هو واحد الجروب ديال لي زانديفيدو، واحد المجموعه ديال الافراد اللي هما اشخاص ذاتيين، يعني ماشي فقط اشخاص معنويين ولكن اشخاص ذاتيين، يعني دي بيرسون غيال، دي بيرسون فيزيك، ناس. هاد المجموعه هذه ديال الافراد كتجمعها واحد البلاصه محدده اللي كيتم فيها الاستهلاك. نعطيو المثال لو بلو كورون هي اون فامي كتكون من ان بير اون مير و لي زونفون، سا كونستيتوي ان ميناج. دونك عاده لي ميناج المقصود به هو الناس، الشعب اللي كاين في اون ايكونومي ولكن كيتحدد في مجموعات كنسميوهم لي ميناج. دونك ليكزامبل تيب ديال لي ميناج هي اسره ساكنه في واحد الدار تيستهلكوا تتسمى ان ميناج. لا فونكسيون برينسيبال، الوظيفه الاساسيه ديال الميناج هي الاستهلاك ديال لي بيان اي لي سيرفيس اللي لي زوطر اجون ايكونوميك تيصنعوهم. مزيان، دونك هادو لي ميناج. عندنا لي زادمينستراسيون بوبليك اللي هي الدوله في الشخص ديال لي زادمينستراسيون، لي انستيتيوشن بوبليك في الشخص ديال لي زورغانيزم سوسيو، يعني الدوله بكل الادارات وكل المرافق ديالها حتى هي ان اجون ايكونوميك، ان اكتور ايكونوميك. شنو هي لا فونكسيون برينسيبال ديال ليتا اولا ديال لي زادمينستراسيون بوبليك؟ هي برودوير دي سيرفيس، يصنعوا لنا واحد الخدمات ولكن ماشي الهدف ديالهم انهم يتباعوا. سي سيرفيس نو سون با مارشون، دي سيرفيس نون مارشون. وهذوك لي سيرفيس للصالح ديال لي ميناج.
اولا للصالح ديال دي جروب بارتيكولي. هذا هو الهدف ديال ليطا، تتكري لنا دي سيرفيس. مثلا المدرسه ديال الدوله صافي بارتي دي زادمينستراسيون بوبليك، اداره، سبيطار عمومي. دونك هادشي هذا كامل تيدخل في النطاق ديال لي زادمينستراسيون بوبليك والادارات بجميع الاشكال ديالها. وعندنا من غير لي زادمينستراسيون بوبليك عندنا لو ريست دو موند. لو ريست دو موند هو اي اجون ايكونوميك ماشي من البلاد، ماشي ناسيونال، و تيدير دي زيشونج مع لي زاجون ايكونوميك ناسيون، تيدير واحد التبادلات اقتصاديه اولا تجاريه مع لي زاجون ايكونوميك ومع لي زاكتور اللي كاينين في البلاد. هذاك كنسميوه لو ريست دو موند. لو ريست دو موند كو سا سوا كيما بغى يكون النوع ديالو، دي بيرسون، دي زونتربريز، دي زيتا، يعني دول اجنبيه، ولكن فاش كنتعاملوا معاها في نطاق اقتصادي تنسميوها لو ريست دو موند. غادي نحاولوا دابا نرجعوا لا نوسيون ديال لي مارشي. لا نوسيون ديال المارشي، السوق، كنا قلنا عليها اون لا ديفيني انها لو ليو، البلاصه اللي كتم فيها لا كونفرونطاسيون ما بين لوفر، العرض، اي لا دوموند، طلب على واحد لو بيان، على واحد المنتوج. في ليكونومي المارشي دائما تنقصدوا به البلاصه اللي كتباع فيها وكتشرى فيها، البلاصه اللي تيتم فيها العرض والطلب ديال لو ميم بيان، ان بيان بريسي. دونك عندنا هاد لا نوسيون خلاتنا نخرجوا بانواع ديال لي مارشي. فتنتكلموا على لو مارشي دي بيان اي سيرفيس، المارشي اللي كيتباعوا فيه المنتوجات والخدمات. هاد لو مارشي هذا مهم حيتاش هو اللي كيحدد ليا لا برودكسيون ناسيونال، وغادي نشوفوا هادشي من بعد في الدرس ديال لي زاغريغا. هو اللي تيحدد ليا لا دوموند، هو اللي كيحدد ليا لو نيفو جينيرال دي بري، مستوى العام ديال الاسعار في بلاد اولا في اقتصاد. هادشي هذا كنعرفوه من لو مارشي دي بيان اي سيرفيس. عندنا مارشي واحد اخر اللي هو لو مارشي ديال لي فاكتور دو برودكسيون اولا لو مارشي ديال لي سيرفيس برودكتيف. في هذا الدرس هذا غادي نشوفوا بحال غنركزوا على ليكزامبل تيب ديال لي فاكتور دو برودكسيون اللي هو لو ترافاي. هو لو بلو l'élément le plus essentiel في هذا لو مارشي ديال لي فاكتور دو برودكسيون هو الخدمه، هو لو ترافاي. لو ترافاي il est offert par les ménages, il est demandé par les entreprises. وهاد لا كونفرونطاسيون ديال العرض والطلب كتم في ان مارشي اللي تنسميوه لو مارشي دو ترافاي اولا سي ليليمون اسونسيال ديال المارشي دي فاكتور دو برودكسيون، المارشي ديال عوامل الانتاج. المارشي الثالث هو المارشي فينونسي اولا المارشي دو كابيتو. في هذا المارشي هذا تيوقع فيه العرض والطلب ديال لي كابيتو، ديال رؤوس الاموال. الا لي ميناج عندهم فلوس شيطه تيحطوها في هذا لو مارشي. الا ميناج محتاج فلوس باش يدير ان انفستيسمون، يشري ان لوجمون، اولا الا اون انتربريز محتاجه دير ان انفستيسمون كتسلف سور هذا لو مارشي ديال لي كابيتو. دونك هذا لو مارشي دو كابيتو مهم حيت هو اللي كيحدد لينا لي طو دانتيري، يعني النسب ديال الفوائد. وفيه تيتحدد لو بري ديال لي زاكتيف فينانسيي، ديال الاسهم وديال السندات، ديال لي زاكسيون، لي زوبليغاسيون اكسيتيرا. هادشي كامل تيطرا لو مارشي فينانسي. عندنا بالنسبه لو مارشي ديال لا موني اولا المارشي ديال لي شونج، هو المارشي اللي كيطرا فيه لي شونج ما بين لا موني ناسيونال وما بين لي دوفيز. شنو هي لا دوفيز؟ لا دوفيز سي اون موني، ولكن اون موني، لا دوفيز هي العمله الصعبه، سي اون موني اللي عندها واحد لو بوا، عندها اون فالور لدرجه اننا ولينا كنستخدموها في ليكونومي كوم اون ريفيرونس، مرجعيه. مثلا الا كنتي مسافر لواحد البلاد وما عندكش لا موني ديالهم، غضطر تصرف لا موني اللي عندك لا دوفيز باش تقدر في ديك البلاد الاخرى تصرف لا دوفيز لا موني ناسيونال ديالهم. دونك لا دوفيز كتولي واحد لا موني ريفيرونسيال، واحد العمله مرجعيه. دونك في هذا لو مارشي مونيتير غادي تحدد لينا لو طو دو شونج، يعني السعر ديال الصرف. ونقدروا نقولوا ان كل دوفيز
chaque devise هي c'est une monnaie في الأصل، هي عملة في الأصل ديالها، ولكن ماشي كاع العملات، ماشي كاع لي موني غادي نسميوهم دي دوفيز. وحنا فهمنا علاش، حيت كاين واحد العملات مرجعية عندها واحد لو بوا وعندها واحد الوزن اقتصادي، دونك تنخدموها كوم اون دوفيز. دونك عندنا ما بين لي زاجون ايكونوميك او هاد لي زاكتور واحد لي ريلاسيون، واحد العلاقات، واحد لي ليزون. هادوك لي ليزون تيكونوا دي زيشانج على حساب لو مارشي، تيكونوا عندنا دي تيب ديشانج. هادوك لي زيشانج، هادوك لي ليزون اللي كاينين ما بين لي زاجون سور دي مارشي غادي نشيماتيزيوهم، غادي نريبريزونطيوهم في واحد الحاجه اللي تنسميوها سيركوي ايكونوميك. الاناليز ايكونوميك كما قلنا في الاول تيخصها تبسط ليا المفاهيم باش نقدر ندير الدراسه. كاين جوج انواع ديال لا ريبريزونطاسيون في ليكونومي. كاين لا ريبريزونطاسيون سو فورم ديال لي طابلو اللي تنجمع فيهم لونسومبل ديال لي مارشي مع مجموع ديال العلاقات اللي كاينين تيطراو في هذاك لو مارشي. وفي هذه الحاله هذه تناخذوا بعين الاعتبار لو كونسيبت انه كل اوبيراسيون او كل شونجمون درناه على واحد لاكتور تيكون عنده واحد ليفي على لي زاكتور الاخرين، و هاد لو فونكسيونمون تيكون ان فونكسيونمون دو مانيير انترديبوندون، عندهم واحد النوع ديال الاعتماديه ما بيناتهم. هذه سي اون بريزونطاسيون ماشي هي اللي غادي نشوفوها في السيركوي ايكونومي. لا فورم الثانيه اللي تنتكلموا عليها هي لا فورم اللي تنبسطوا لواحد الدرجه لاننا تناخذوا فقط ليسونسيال، فقط الامور المهمه، غير لي فلو اللي مهمين، غير لي ليان لي ليزون اللي مهمين، لا برودكسيون لا كونسوماسيون ليبارن لانفستيسمون. دونك هادو هما اللي تنركزوا عليهم، يعني الامور الكبيره. وهنا تيبانوا عندنا لا نوسيون ديال لي فلو، ولو فلو هو ان موفمون. دونك اي حركه غادي طرا ما بين جوج ديال لي زاجون تتكون سواء ان فلو غيال، سواء حركه حقيقيه او لا ماديه او لا شي حاجه حقيقيه كتكون تعطات، او لا دي فلو مونيتير. لي فلو مونيتير هي لي موفمون ديال الفلوس. دونك غنعطي اكزامبل ديال لي فلو غيال. مني انا كفرد يعني تنمثل واحد الميناج، فاش غادي نمشي نشري شي حاجه من ان مارشي ولا من السوق كما بغا يكون، هنايا تنكون شريت دي بيان اي سيرفيس خديتهم. دونك كاين ان فلو اونطرون عندي اون طونك ميناج ديال دي بيان ولا دي سيرفيس، هذا تنسميه ان فلو غيال. ولكن انا اون ميم طون عطيت الفلوس، حطيت الفلوس سور هذاك لو مارشي، لا كونتر بارتي ديال داكشي اللي خديت. دونك الفلوس خارجه من الميناج لعند لو مارشي ديال لي بيان اي سيرفيس. هنايا تنتكلموا على ان فلو مونيتير سورطون. وفي لا ريبريزونطاسيون ديالنا غادي نحتاجوا لواحد لا نورماليزاسيون ديال لي سيني. دونك عاده لي زاكتور ايكونوميك غادي نحطوهم في دي ريكتانغل هكا مستطيل، تنكتبوا فيه السميه ديال لاكتور ايكونوميك لداخل. لي مارشي سي دي سيركل. لي فلو غيال تنعبروا عليهم بخطوط متقطعه. لي فلو مونيتير تيكونوا خطوط متصله. دونك وهكا غادي نقدروا نديروا لا ريبريزونطاسيون شيماتيك ديالنا اللي هي لو سيركوي ايكونوميك. غادي نحاولوا ناخذوا ان اكزامبل ساهل ديال لي ريلاسيون اللي كاينين ما بين لي زونتربريز وما بين لي ميناج. دونك نورمالمون العلاقه ما بين لي زونتربريز و لي ميناج هي علاقه كتتم سور لو مارشي دو ترافاي. علاش؟ حيتاش لي زونتربريز كيحتاجوا اليد العامله، دونك تيديروا الطلب ديال لو ترافاي سور لو مارشي دو ترافاي. و لي ميناج هي هذيك القوه العامله، هي لا فورس دو ترافاي اللي كدير العرض ديال لو سيرفيس ديالها او لا ديال الخدمه ديالها ديال لو ترافاي ديالها سور لو مارشي دو ترافاي. دونك عندي هنايا ان فلو غيال اللي هو لوفر ديال الترافاي من الطرف ديال لي ميناج سور لو مارشي دو ترافاي، ولا دوموند ديالو من عند لي زونتربريز سي ان فلو غيال. دونك لي زونتربريز تياخذوا لو ترافاي من لو مارشي دو ترافاي اللي حطوه لي ميناج سور لو مارشي دو ترافاي. En contrepartie,
W c'est pour travail, work, ou ça représente aussi la contrepartie, les salaires. Donc, la contrepartie, c'est un flux réel, mais la contrepartie, c'est un flux monétaire. Les entreprises mettent le flux sur le marché de travail ou le flux les ménages le marché de travail sous forme de salaire. Pour simplifier, on a deux agents économiques. C'est un circuit à deux agents économiques ou un marché, le marché de travail. Donc, il a les flux réels ou les flux monétaires. Mais en réalité, on n'a pas un seul marché ou deux agents économiques. On va pour simplifier, mettre seulement les flux monétaires ou les flux réels. Donc, on va les flux réels ou les flux monétaires qui sont l'économie. Donc, les ménages, ils ont reçu leur rémunération, un revenu de la part des entreprises. Ils l'ont pris sur le marché de travail en contrepartie de leur travail. Donc, là, le flux d'argent les ménages, c'est leur salaire, les entreprises. السؤال دابا les ménages فاش يشدوا هذوك الفلوس شنو تيديروا بها les ménages حنا عارفينهم c'est des consommateurs تيشريو شنو تيشريو des biens et des services. Donc منين غياخذوا les biens et services من le marché de biens et de services. Donc هاد le marché de biens et services les ménages تيحطوا فيه الفلوس en contrepartie ديال la consommation ديالهم ديال داكشي اللي تيشريو. لكن sur le marché de biens et services حنا عارفين ماشي غير les ménages اللي تيشريو حتى les entreprises تيشريو منه. Donc les entreprises حتى هما باش يديروا la production ديالهم تيحتاجوا des matières premières تيحتاجوا الا كانت une entreprise commerciale تيحتاجوا des marchandises و تيحتاجوا des fournitures منين تياخذوهم sur le marché de biens et services ou تيحطوا الفلوس sur le marché de biens et services. La consommation des entreprises, la consommation intermédiaire. Consommation intermédiaire. CI, ça reflète la consommation intermédiaire. Mais les entreprises ne تيشريو seulement les biens consommables, تيشريو aussi les biens durables. أي حاجة غادي تدوز عندهم أكثر من عام. فتياخذوا حتى les investissements sur le marché de biens et services. Les machines, les logements. Donc, هادشي هذا كامل تيدخل في le marché ديال biens et services, mais ça constitue pour les entreprises un investissement, شي حاجة durable. Donc, هادو الفلوس كيدخلوا le marché ديال les biens et services. بالنسبة لي ménages تنسميوها une consommation finale. الاستهلاك ديالهم استهلاك نهائي. عليها حطوا الفلوس sur le marché de biens et services. هادوك الفلوس شكون اللي تيديهم؟ الناس اللي تيحطوا leurs biens et services sur هذا le marché. وشكون اللي تيحط les biens et services sur le marché? C'est les entreprises. Donc les entreprises تيشريو من le marché de biens et services. C'est pourquoi ils donnent l'argent. ولكن en même temps leurs ressources en argent يعني المصدر ديال الأموال ديالهم هو le marché de biens et services. Donc de manière générale les ménages تيكونسوميو دونك تيشريو من le marché de biens et services وديك الفلوس فين كتمشي عند les entreprises. ولكن حتى les entreprises تيشريو من les marchés de biens et services pour la consommation intermédiaire ou aussi pour l'investissement وهذوك الفلوس فين كتمشي عند les entreprises aussi. مزيان دونك هنا كنتكلموا على le marché de biens et services وعلى le marché de travail. عندنا deux marchés وعندنا deux agents économiques. ولكن حنا عارفين bien sûr هاد le montant ديال الفلوس اللي خداوه les entreprises Y ça représente la production. يعني هذا هو الانتاج ديالهم. Donc الفلوس اللي خداوها les entreprises c'est en contrepartie de leur production. الانتاج ديالهم. هنا خدينا بعين الاعتبار ان les ménages ils ont consommé de manière totale leur revenu. ولكن في الحقيقة parfois les ménages ما تيستهلكوش فلوسهم كاملة
تيبقى ليهم واحد لو ريليكا، واحد لو مونطون ريزيدويل تنسميوه الادخار، ليبارني. هذاك ليبارني شنو تيديروا به؟ تيبلاسيوه عند دي انستيتيوشن فينانسيير اللي هما لي بنك، وهنا سا كونستيتيو ان كابيتال، يعني واحد راس المال. هذاك الكابيتال قلنا تيجي من عند لي ميناج، و بور لي ميناج سي ليبارني. اس سي لو سين ديالها en anglais c'est saving اللي هو l'épargne. دونك هادوك الفلوس اللي خداوها اللي حطوها لي ميناج سور لو مارشي فينانسيي، شكون اللي تيقدر ياخدها؟ لي زونتربريز ملي تيكون عندهم ان بوزوان اون انفستيسمون، انفستيسمون كيتسلفوا من عند لي مارشي، من عند لو مارشي فينانسيي. هذاك الكابيتال اللي لي ميناج هما اللي حطوه. لي زانفستيسمون ما تيداروش غير من طرف لي زونتربريز، حتى لي ميناج يقدروا يديروا دي زانفستيسمون. هاد الانفستيسمون هو اللي غادي نسميوه من بعد لا فورماسيون بروت دو كابيتال فيكس في الدرس ديال لي زاغريغا ايكونومي. دونك هذاك الانفستيسمون حتى لي ميناج تيقدروا يديروه الا بغاو يشريو ان لوجمون، وغادي يتسلفوا حتى هما من لو مارشي فينانسيي. دونك لي كابيتال منين تيجيو للمارشي فينانسيي عندنا دي زيبارن تيتحطوا من طرف لي ميناج، والفلوس كيخرجوا من المارشي فينانسيي لي زونتربريز كي اون ان بوزوان اون انفستيسمون، و اوسي فير لي ميناج كي اون ان بوزوان اون انفستيسمون بور اشتي دي لوجمون. اي سي سولمون لو لوجمون، فقط اللوجمون هو اللي كيتعتبر انفستيسمون بالنسبه لي ميناج. دونك هذا سي لو مارشي فينانسيي. دونك هنا انفستيسمون دي ميناج، وهنا انفستيسمون ديال لي زونتربريز. هاد الشيء هذا كامل تكلمنا عليه وما دخلناش لي زادمينستراسيون بوبليك في الصوره. دونك كان عندنا ان سيركوي اللي فيه دو اجون ايكونوميك، ثلاثه ديال لي مارشي، ولكن خلينا دابا نحطوا ليتا في الصوره وندخلوا لي زادمينستراسيون بوبليك. دونك لي زادمينستراسيون بوبليك شنو لا فونكسيون برينسيبال ديالهم؟ قلنا هي برودوير دي سيرفيس نون مارشون. دونك هما ما تيبيعوش لي سيرفيس ديالهم سور لو مارشي دو بيان اي سيرفيس، ولكن لو ريسورس برينسيبال يعني الفلوس اللي كيدخلوا ليهم دو مانيير برينسيبال تيجيو من لي تاكس، الضرائب. شكون اللي تيخلص لي زامبو؟ لي ميناج. دونك لو ريفونو ديال لي ميناج تيخلصوا منه لي زامبو، يعني لي صالير اللي شدوهم من عند لي زونتربريز سور لو مارشي دو طرافاي، تيخلصوا منه لي زامبو ليتا، تيكونسوميو منه، و تيقدروا يديروا منه ليبارن. لي زامبو شكون اخر تيخلصهم؟ سا سي لي تاكس ديال لي ميناج. لي زامبو شكون اخر اللي تيخلصهم؟ لي زونتربريز حتى هما تيخلصوا لي تاكس ليتا. دونك ليتا عندها جوج ديال لي ريسورس برينسيبال اللي هما لي تاكس اللي تيجيو من عند لي زونتربريز تي او، و لي تاكس اللي تيجيو من عند لي ميناج. مي اون ميم طون ليتا elle achète حتى هي sur le marché de biens et services. كتحتاج لي فورنيتور، كتخلص الماء، كتخلص الضوء، elle consomme la fourniture du bureau etc. donc كتشري لي biens et services وكتخرج الفلوس sur le marché de biens et services، ولكن ما كتبيعش فيه حيتاش la fonction principale ديالها c'est pas produire des biens et services marchands. و aussi كتعطي الفلوس هنا on considère ça comme une consommation intermédiaire. Mais l'État aussi كتعطي الفلوس لي ميناج sous forme de salaire بالنسبة لي fonctionnaires ou sous forme de prestations sociales مثلا les organismes sociaux la CNSS la CIMER etc. تيعطيو لي ميناج الفلوس. Donc هادي on va lui donner comme signe la lettre F. Donc هنا باش نركزوا مع l'État الفلوس منين تيجيوها؟ لي تاكس ديال لي ميناج، les taxes ديال les entreprises. شنو كدير بفلوسها؟ la consommation intermédiaire sur le marché ديال les biens et services. كتخلص les prestations et les salaires les ménages. et aussi كتعطي des subventions إعانات ومساعدات les entreprises غادي نسميوهم des subventions généralement d'exploitation. donc هنايا عندي un circuit économique à trois agents, les entreprises, les ménages, l'État, sur trois marchés. هادو هما العلاقات الأساسية اللي كاينين فيه. ولكن en même temps تكلمنا على le reste du monde اللي هما les agents
اللي تيجيو من الاكستيريور من الخارج وتيكونوا عندهم دي ريلاسيون ايكونوميك مع لي زاجون اللي عندي في الانتيريور. شنو هاد العلاقات؟ جينيرالمون تنتكلموا على الاستيراد والتصدير، على لامبورطاسيون او ليكسبورطاسيون. دونك فاش حنا تنبيعو لو ريست دو موند، يعني تندخلو الفلوس من عند لو ريست دو موند، تنسميوها اون اكسبورطاسيون. يعني فاش لو ريست دو موند تيحط فلوسو عندنا سور لو مارشي دو بيان اي سيرفيس، كنتكلموا على التصدير، حنا بعنا ليه. يعني عندي اون سورتي دو فلو ريال، من المارشي الار دي ام، ولكن اون اونتري دو فلو مونيتير، تندخلوا الفلوس للمارشي دو بيان اي سيرفيس. مزيان. او en même temps, donc les exportations, le signe ديالها X, exportation. En même temps, حنا تنخرجوا الفلوس le reste du monde فاش هما تيبيعوا لينا، فاش حنا تنشريو من عندهم، c'est qu'on appelle une importation. Donc تيخرجوا الفلوس من le marché de biens et services vers le reste du monde. إلا شراو les entreprises من عند le reste du monde، يعني إلا les entreprises استوردوا تيحطوا الفلوس sur le marché des biens et services، وهذوك الفلوس تيخرجوا vers le reste du monde. C'est ce qu'on appelle une importation. Le signe ديالها M. Importation. Donc généralement هادو هما les relations اللي كاينين sur le circuit économique ديال ان بيي de manière simplifiée, de manière générale. وفي الحقيقه كاين علاقات معقده اكثر من هكا، غادي نشوفوهم اكثر في لي زاغريغا ايكونوميك، ولكن هنا سي اون سامبليفيكاسيون. دونك مثلا فاش غادي نجيو نحسبوا لا دوموند ديال اون ايكونومي، ديال واحد الاقتصاد، غادي نجيو وغادي نشوفوا لو مارشي دو بيان اي دو سيرفيس. شنو هي لا دوموند ديال لي بيان اي سيرفيس؟ طلب هو شحال ديال الفلوس تيتحطوا سور هاد لو مارشي. دونك كاع لي فلو اونطرون لهاد المارشي اللي هي لا كونسوماسيون فينال، لا كونسوماسيون انترميديير، les importations, pardon, les exportations ou l'investissement. هذه هي لا دوموند. دونك هاد لا شيماتيزاسيون نقدر نخرج منها دي فورمول. مثلا الا قال لي حسب لي لا دوموند اللي هو الطلب سور لو مارشي دو بيان اي سيرفيس، دونك الطلب في ان بيي شنو هو؟ كاع قلنا لي فلو اونطرون، يعني كاع الناس اللي يحطوا الفلوس باش ياخذوا سلعه، هي لا دوموند. دونك لي فلو اونطرون منين تيجيو؟ عندي لا كونسوماسيون فينال اللي جايه من لي ميناج، عندي لا كونسوماسيون انترميديير اللي جايه من ليتا واللي جايه من لي زونتربريز، عندي لي انفستيسمون، وعندي لي زيكسبورطاسيون. Ça constitue la demande globale. بغيت غير لا دوموند انتيريور ما غاديش ندخل لي زيكسبورطاسيون مثلا. دونك هكا تنخرج دي فورمول اللي تيخليوني ندير اون ايتود اناليتيك ليكونومي. تنقدروا نتكلموا اوسي على دي زيكيليبر اللي تيكونوا ما بين لي زومبلوا و لي ريسورس. دونك لي ريسورس هما المداخل ديال une économie normalement هي la valeur ديال la production et les importations. باش تنعرفوها الا رجعنا لهاد لو سيركوي، يعني خرج الفلوس، عطاني الفلوس، يعني il a constitué une ressource مدخول، عطا الفلوس في الكا ديال la production les entreprises Y اللي هي la production، وعطاني الفلوس في الكا ديال لي زامبورطاسيون، le signe ديالها M. C'est pourquoi l'offre ديالي ou là les ressources ديالي هي la production ou les importations. La demande ديالي
هي les entrées اللي طراو في هذا لو مارشي هذا. و les entrées شنو قلنا؟ la consommation finale, la consommation intermédiaire, l'investissement et les exportations. La consommation finale ou intermédiaire, ça constitue la consommation. L'investissement public ou privé, يعني l'investissement اللي تيديروه حتى l'État, تشري des biens et services durables, donc تاهي تقدر دير l'investissement. Ou l'investissement privé, donc l'investissement de manière générale, ou les exportations, تيعطيوني la demande ou les emplois. Normalement, une économie تكون équilibrée, il y a une égalité ما بين les emplois, ما بين les ressources, ما بين l'offre et la demande. Donc هادشي de manière générale. ومن هنا تنقدر نخرج une formule اللي هي la production plus les importations تكون كتساوي la consommation finale plus la consommation intermédiaire plus les investissements plus les exportations. وعندي هنا un exemple ديال les relations اللي كاينين sur le marché de biens et de services. Donc les entreprises تيحطوا الفلوس pour des investissements 670. Normalement les flèches هادو مقلوبين خاص يكون العكس مي بون تياخدوا الفلوس بلا برودكسيون y 5300. هذا l'investissement public, le signe ديالو تيكون G généralement 1100. وعندي la consommation finale ديال les ménages 3550. عندي le reste du monde, les importations 1390 ou les exportations 1370. Donc هذا c'est un schéma ديال un seul marché ou 4 agents économiques. وكما شفنا في l'exemple عندي l'égalité ou l'équilibre منين كتكون l'égalité ما بين l'offre et la demande. Donc généralement إلا خديت كل agent économique وشفت le revenu ديالو وشفت les dépenses ديالو تنقدر نخرج un solde وعلى حساب لاجون ايكونوميك شنو تيكون هذاك لو سولد. دونك مثلا بالنسبه لي ميناج لو ريفوني ديالهم تيجي من لي سالير لو سين ديالها ار بلس لي بريستاسيون ديال ليتا سو فورم سوا دو سالير او لا سو فورم دو بريستاسيون سوسيال. دونك المجموع ديال هاد لي بريستاسيون مع لي ريفوني ديالهم من عند لي زونتربريز 3000 بلس 1140 على اساس هاد ليكزامبل هذا اللي عندنا. دونك 3000 خداوها لي زونتربريز خداوها لي ميناج باردون من عند لي زونتربريز وعاوتاني خداو من عند ليتا 1140 سو فورم دو سالير اي دو بريستاسيون. ها هو لو سين هنايا داخل ديال 1140. دونك ملي كنشد هادو لي ريفوني تنحيد منها لي ديبونس. شنو هما لي ديبونس ديال لي ميناج؟ لي ميناج كيستهلكوا في لا كونسوماسيون فينال سور لو مارشي دو بيان سيرفيس تيخلصوا لي تاكس ليتا لي تاكس ديال لي ميناج. دونك جينيرالمون هادو هما لي ديبونس ديالهم المصاريف ديالهم 3550 بلس 430. دونك ها هما هنايا لي ديبونس ديال لي ميناج من لي مارشي دو بيان اي سيرفيس استهلكوا 3550 وعطاو 430 بالنسبه ليتا سو فورم دو تاكس. دونك الا شاط شي حاجه دونك تنقاد لا ديفيرونس ما بين لي ريفوني و لي ديبونس. هيا لو solde اللي هو ريفوني موان ديبونس توتال ديال لي ريفوني 4140 موان 3980 3980 ديال لي ديبونس. هذيك الشيء اللي تيبقى سا كونستيتو ليبارن 160 هي ليبارن هو الادخار ديال لي ميناج. هذاك ليبارن تيتحط sur le marché financier. بالنسبه لي زونتربريز لو ريفوني ديالهم هو لا برودكسيون هي اي داكشي اللي باعوه sur le marché de biens et services. شحال تيساوي في هذا الكا 5300. هذه لا برودكسيون 5300 هي داكشي اللي باعوه لي زونتربريز sur le marché de biens et services. هاد لي فلاش نورمالمون هنايا كاملين راهم مقلوبين خاصهم يكونوا العكس اللي داخله راها نورمالمون خارجه واللي خارجه راها داخله. ميمون المهم هنايا لا ديبونس ديالنا ديال لي زونتربريز هي لي سالير اللي كتعطي لي ميناج هي لي تاكس اللي كتخلص ليتا وهي لانفستيسمون اللي كديرو. و دون سيغتان كا اوسي لا كونسوماسيون انترميديير. دونك لي ديبونس ديالها في هذا الكا ما عندناش لا كونسوماسيون انترميديير ولكن الا كانت غادي نحطوها.
دونك عندي لي زونطري دارجون ديال لي زونتربريز هي 3500 هادي راه سي اون اونطري. وشنو هما لي ديبونس ديالها؟ لانفستيسمون 670 و عندنا اوسي اون ديبونس اللي هي لي تاكس اللي عطاتها ليطا 1660 وعندي لي سالير اللي تعطاو لي ميناج 3000. دونك هنا لي زونتربريز لو ريفوني ديالهم 5300 كنحيد منه لا ديبونس عطاني ان ريزولتا نيجاتيف ديال موان 30. هذا سي ان بوزوان دو فينونسمون. هذاك البوزوان دو فينونسمون هو اللي غادي ياخذوه من لو مارشي فينونسيي، غياخذوه لو مارشي فينونسيي موان 30 في هذا الكا هادي. دونك عندي لي زادمينستراسيون الادارات اولا الدوله لو ريفوني ديالها هو لي تاكس تيجيو من عند لي زونتربريز و لي تاكس ديال لي ميناج. دونك في هذا الكا راه شفنا هاد لي فالور 1660 و 430. لي ديبونس شنو المصاريف ديال لي زادمينستراسيون ديال الدوله؟ لانفستيسمون بوبليك تنرمزوا ليه بالجي كيشريو دي بيان دورابل. وعندنا اوسي لي بريستاسيون اللي تيعطيو لي ميناج. ويقدر اوسي يكون عندنا لا كونسوماسيون حتى هما تيستهلكوا دي بيان اي سيرفيس تسمى لا كونسوماسيون انترميديير حتى بالنسبه ليهم. في هذا الكا الا كانت غادي نزيدوها حتى هي هنايا ما عندناش ولكن لو توتال سا كونستيتوي 2240. دونك فاش غنجمعوا لي ريفوني وغنقصوا منهم لي ديبونس غيعطينا ان ريزولتا هنايا نيجاتيف ديال 150. حتى هنايا سي ان بوزوان دو فينونسمون بور ليتا. وهنايا فين ليتا تدير لونديتمون بوبليك فين تيطرا لينا المديونيه ديال الدوله. لو ريست دو موند عندنا لي زيكسبورطاسيون 1370 هو لو ريفوني ديالنا on a exporté. وعندنا لي ديبونس هما لي زامبورطاسيون 1390. دونك لا ديفيرونس ما بين التصدير والاستيراد عطاني موان 20. هاد موان 20 سي ان بوزوان دو فينونسمون. هاد لي موان 20 سي ان بوزوان دو فينونسمون. وهنايا كنتكلموا اوسي على اون بالانس كوميرسيال نيجاتيف يعني الميزان التجاري عندي هنايا فيه عجز ديال 20. دونك نورمالمون هذا هو الدرس ديال لو سيركوي ايكونوميك. تنشيماتيزيو دو مانيير جينيرال toutes les relations اللي كاينين في اون ايكونومي. يقدر يطلب لي نشيماتيزي سولمون ان مارشي دو مارشي اولا 3 مارشي على حساب لا سيتوياسيون اللي عندي ونحط لي ليان اللي كاينين ما بيناتهم. وتما خاصني نفهم كل فالور وشنو المعنى ديالها. ميرسي.